إنما نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم. في هذا اليوم، يوم السبت 8 من شهر نوفمبر لعام 2025 للميلاد، دير البلح مدرسة خديجة، نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى الأخوة في أحباب باكستان على هذه الخدمة الطيبة، الخدمة رقم 354 في تكية الطعام المطبوخ للنازحين من شمال غزة ورفح وخان يونس والمحافظة الوسطى بتبرع كريم من الأخوة في باكستان. نشكر الأخ مولانا فيض محمد رحمة الله ومدرسة بهاوليور. بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. أحباب باكستان، لكم منا كل الاحترام. فكم لله من تدبير أمر طوته عن المشاهدة الغيوب، وكم في الغيب من